السلام عليكم الزينات، السلام عليكم الطيبات، شراكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين، تكونوا من الف صحة وانتم تفرجوا في هذا الفيديو، امين يا رب العالمين. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا كي العادة والعويد، الصلاة والسلام على خير الاهلام. البنات حنديروا تحلية اكثر من رائعة. عندنا كاسرونه، واش نديروا فيها؟ نديروا فيها 300 غرام تاع الحليب، 300 مليلتر، 300 غرام حليب. عندنا 300 مليلتر حليب، ندير له كيس تاع سكر vanillé، نزيد له 65 غرام تاع سكر. بسم الله، 65 غرام، 45 غرام تاع الكاكاو، ونبدا نخلط فيها حتى ينسجم لي الكاكاو مع الحليب، ونديهم فوق النار. نضيف لها 120 تاع الزبدة، 120 غرام، وزيد نحركها حتى تذوبلي. نديها فوق النار ونحرك شوية برك حتى تذوبلي ونحبس. من جهة البنات عندي 450 غرام تاع كاطو، نكسرو هكذا، نكونكاسيوه غير بيدينا برك باش يكون شوية خشين هكذا. 450 نكسرو كامل ونكمل مع الفيديو معاك مع خياتي. عندي 60 غرام تاع الكاوكاو، درت 60 غرام تاع الكاوكاو البنات، هاوليك 60 غرام تاع الكاوكاو محمص bien sûr. نزيد نرمي البنات حبيبه تاع البنان، وزيد نرمي تاني الخليط تاعي هذاك اللي درناه مع بعض تاع في الكاسرونه. نضيف الخليط ديالي بسم الله ونخلط. نضيفو كامل. نجيبو الصحن يكون العرض ديالو 18 سنتيمتر باش نحطو الخليط ديالنا فيه، نشربو مليح. اللي دايرة cerceau 18 سنتيمتر، نبدا نفرش الكاطو ديالي كامل داخل، قلنا 18 سنتيمتر، نخليه في الثلاجة باش يشد روحو يتماسك، ومن بعد نكملو الفيديو خياتي. نرمولها من الفوق مكسرات اللي تحبوا البنات، جوز، لوز، كيما تحبوا. لحقنا خياتي نهاية الفيديو، ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم البنات. هاوليك الكاطو تاعنا من الفوق دردروا له الجوز البنات، بالجوز يجي بنين كتر وكتر، وشوية كاوكاو، خير طولوا المكسرات اللي تحبوا، بصح بالجوز يجي كتر بنين. والخطوط تاعو البنات درتهم بنوتيلا، سخنتها في ال micro-ondes، درتها بهاديه. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم، ما تنساوش ديروا les j'aime و abonner اذا كل جديد. تهلاو لي بات وحدكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.